ليونه لازمه التليفون مال ماما وقاعدة تباوع بمقاطع، وهنا شافت الفيديو مال ال glass السحري وما تدري بيه، لان كانت ببيت جد وما تدري انا من سويت. ضربتني حيل على ايدي وقالت لي ايش تردين؟ قلت لها صاروا تدللين ويجرالك ومن عيوني. رحت جبت الغراض وجيت وخليتها على القنفه، وجبت هذا العصير مال البرتقال كلش طيب، وهسه راح نخليه بال glass قدامكم. اغلبكم كتبوا لي بالتعليقات ابو ليونه هذا ال glass منين اشتريته وبيش اشتريته اصلا. اشتريته ب 11,000، بس انصحكم نصيحة لله، كملوا الفيديو للاخير وهسه راح تعرفون النصيحة. ظليت اعصر بهذا ال glass تقريبا 10 دقائق، وهالقد ما ظليت اعصر طلعت بظافيري عضلات. سوي هاف السيم، ومعناها للكلمة بس المتابعين القدامى يعرفوها، واللي ما يعرفها معناها اريد ايس كريم. طبعا كلش تعبت مثل ما قلت لكم هالقد ما امرد بال glass. جربت اسوي slushy او الايس كريم بهذا ال glass صار ثالث مرة. اول محاولتين الحمد لله عندي نجحت، وهاي المحاولة الثالثة مثل ما قاعد تشوفون عندي خرب وما صار عندي اي شيء، والسبب ال glass ببطنه اكياس صغار، وهذين الاكياس بيهن سائل، والسائل هذا اذا تحطه بالمجمده يجمد، ومن تجي تخلي العصير بداخل ال glass وتظل تحرك بيه بيدك قبل يجمد السائل ويصير عندك.